سناب شات. كيفكم، شو اخباركم؟ عم بتبخر، كثير بحب اتبخر ويضل علقان بريحة شعري. I just love it. تعال بخركم انتو كمان. الله. أنا كمان، أنا كمان. تعال بخرك انت كمان. الله عليك. اوف. طبعا هذا البخور كمان من نفس الموقع اللي دائما بقول لكم عليه، اللي كل عطوري منه. وكمان عاملين خصم، عاملين خصم 30% بمناسبة العيد الوطني السعودي. هلا بخبركم كل التفاصيل، بس خلوني اول شيء اتبخر. هاي بدل روتين الزعتر، اليوم روتين زعلان. البخور. زعلان. اليوم عنا مشاوير. قفلوا لي المحل. لا، بس اليوم، اليوم off. انت كثير طيب وما بصير هيك، عم يغمى عليهم البشر. اليوم off بس. وينك انت؟ انا مضيعك. تعال بخر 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 بخر. اليوم يومنا طويل، عندي كثير اشياء نعملهم، فلابسه من هلا واخذ Welcome to my makeup معي، مزبطه شعري لانه شو بدك بخر. بس والله دائما بخبركم عن العطور اللي بستعملها، من المسك، من الرنزو، من حتى معطرات البيت والبخور، كله من عند سحر العطور اللي هي شركة بابا. وهن عاملين بمناسبة عيد الوطني السعودي 30% off على كل شيء، بس استعملوا هذا الكود، اعملوا له screenshot. ثواني، عملتوا screenshot؟ okay، K يغيب التريس. SA95. وهي هذا هو التاريخ، العرض راح يكون بهذا الوقت. كل العطور اللي بتحبوها موجودة، معطر بيوت، في عندكم بخور، هذا البخور اللي اصلا كنت ببخر فيه من عندهم، عطوري كلها موجودة اصلا، بتلاقوا هونيك فايف. اللي بخرتي؟ سمو الملكي، بس للأمانة كلهم حلوين، يعني نحن كنا نستعملهم كلهم. فجد فوتوا شوفوا ولا تروحوا على حالكم، 30% off، وكمان ستات حلوة للهدايا، كل شيء كل شيء كل شيء موجود، كل شيء بدكم اياه موجود. Seviremse yanmalı ya. بس والله ال link هون، فوتوا على ال link. ايه هذا، ايوه هذا، ايه ايه هذا بسي.